السلام عليكم شباب، جينا لكم فيديو حلقة جديدة لكم قناة وقت جميلة للتالتة مع شباب. اليوم راح نصبغ الطيور، راح نصبغ يعني ألوان، راح نصبغ اللون، نصبغ هذا اللون الأحمر، هذا أحسن لون. تحطوا تجيبون هاي سطلة تحطون بيها مي ونصبغ. هذا الصبغ موجود عند أهل الإنشاءات، تجيبوه سعره هذا 1000 دينار. هاي إذا تسوي إعلان، هذا سعره 1000 دينار. تجيبوا تسوون ساطلة هيجي، اي ساطلة تحطون بيها مي، تديرون هذا فوقها. هسه خلنا نفتحها. هيجي نفتح مركز شوية، تحطون شوي من غير. هذا مركز، هذا مركز قبل يصير واو. وشلون يدمر اليدين. شنو شديناه وين نحطه؟ على صفحة شنو تجيبون عودة تخبطون بيها. وين عودة؟ ما عنده عودة أنا. عنده وين؟ والله عنده وايد أسود. خل أجيب عودة وأرجع لكم. يا شباب صبغتين باو، صبغتين. هاي صبغة زينة، بدنا هميني فوق صبغتين واو. بدنا صبغتين. شوفوا بدنا صبغنا شلونه. ذاك الفرق. شباب أبى أجيبكم الصبغ، حطونا لايك. بقى زايد من يمه. ها بقى زايد، فرغته بهاي البطانة يفيدني. خاف همين أصبغ بيه وأنا فرغت بها. يلا شباب، إذا عجبكم الفيديو حطونا لايك واشتركوا بالقناة، مع قناة هواية جميلة للتار. مع السلامة.